أحبائي أصدقائي صديقاتي، رمضان كريم، كل عام وأنتم بألف خير. اللهم اجعله شهر الغفران والتوبة لنا ولجميع المسلمين. اللهم ادخله عنا بالصحة والغفران والرحمة والتآلف بين الإخوان يا رب العالمين. فإليكم هذا الدعاء بمناسبة حلول شهر رمضان المعظم. اللهم اجعلنا ممن شملتهم الرحمة وعمتهم المغفرة وحازوا بعتق من النار. اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين. اللهم لا تحرمنا أجر الصيام واجعلنا فيه من الفائزين الفائزين.